ربط الشعر للذكر يعني للرجل في بأس الربط يعني التطويل والربط. في غير الصلاة لا بأس في ذلك، أما في الصلاة منهي عنه. وذلك أن الرسول صلى الله عليه وسلم رأى أحد الصحابة يصلي وشعره مربوط ففك له رباطه، فلم ينهه خارج الصلاة، لكن في الصلاة لا، يعني فيه نهي. لكن الآن أنا في مسألة هنا يعني لا بد من ذكرها والتنبيه إليها. أنت في زمان الذي يطيل شعره من؟ يعني هي سنة من الذين يطيلون في من أهل الزمان، من الذين يطيلون شعورهم؟ الناس الذين تجدهم ليسوا على سبيل المستقيم. فلماذا الإنسان، وهي ليس إطالة الشعر ليس أمرا مأمورا به، فعند ذلك الإنسان لا يفعل فعلا قد يسيء لشخصه، وقد يجعل الناس يزدرونه إذا نظروا إليه يظنونه من الفساق، وهو يعني يحاول أن يتسنن. من يقول أنه سنة شيخنا من رد عليه؟ أين الأمر به؟ هو من أمور العادات، والرسول صلى الله عليه وسلم لا يثبت عنه أنه أمر به. طبعا أمر يحمل على السنة ويحمل على الفرض على بشكل عام، لكن أين الدليل على أن هذا أمر يتعبد به؟ هذا هو الذي يسأل. إذا قيل لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يطيل شعره، هل هو كان يطيل شعره عبادة، أم كان يطيل شعره لأن الناس يطيلون شعورهم في ذلك الزمان؟ يعني الآن هذا الذي يريد أن يطيل شعره، إذا قلنا له البس كلباس رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان يلبس لباس شبيه بلباس اليمنيين اليوم، اللي هو يلف مثل هذه التي تلل الإزار الذي يلف في الحج. هذا كان من لباس رسول الله صلى الله عليه وسلم، هل يستطيع أن يلبسه؟ يعني هو اقتداء بالنبي يفعله، ما المانع؟ ما أحد راح يضربه يعني. لماذا لا يفعل ذلك؟ لأنه لا يحب هذا اللباس. نرجع لكلام ابن عبد العزيز قبل قليل، أحيانا الإنسان يكون في نفسه شيء من الهوى للشيء لأمر ما، فيقول أنا أفعله للشريعة وهو يحبه أساسا وليس يريد فعله لأنه كان الرسول يفعله، والله أعلم.